السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة، اللهم صل وسلم على أشرف المرسلين. خوت، هادشي كتشوفوه قدامي، أنا ما يمكنش نبدا واحد الحاجة إلا ما تيستيتهاش، أنا إلا ما عرفتهاش كيفاش دايرة، بحال بغيتها لراسي، بحال بغيتها للناس اللي عزاز عليا. ضروري خاصني تنتيستي هاد السلعة علاش يمكن نخدم فيها، ماشي غير في الشكاره. والناس اللي متبعيني عارفيني بان الحمد لله راه عامين هادي كنا ضربنا رقم قياسي من طنجه للقويره في الشكاره، الحمد لله كانت ديال الهند. دابا كاينين بزاف موديلات وشي حاجة اللي واعرين، عتبالك الصورة بحال اللي كاينين في السوق كاملين، ولكن الفرق فين كاين؟ كاينه في الجودة وفي بأن كاينه في الجودة وفي الخدمه، شي حاجة اللي متقونه، وفي بان ماشي غير عتبدا بها انت غير بغيت تبيع، لا، عتربح حتى هذاك اللي ياخذ من عندك الشكاره. انا غنقول لكم كيفاش، ماشي بحال عتلقى بحال هذا الموديل عتلقاه منه بزاف، ولكن الخدمة ديال هذا راه ماشي بحال الخدمة اللي كيبان لك. حنا ما كنخيبوش السلعة ديال الناس، الله يسهل على اي واحد. كيبقى الفرق في الاثمنه، كيبقى الفرق في الجوده. انا اهم حاجة بالنسبة لي هي الجودة والاثمنه. الثمن ديال الجملة راه واحد الثمن واعر الخوت. باش غنبدا لكم بهذه هي الاولى، ولا غنبدا لكم بلابوبو هو الاول. لابوبو اللي صراحة واحد الجودة فيها راه بزاف، وان شاء الله هادشي غيكون فيه quantité. انا غير بغيت نتيستي هادشي ونشوف نظركم واش نبداها في المحمدية ولا في كازا. اللي بغى في المحمدية كاين اللي يتعاون معنا، اللي كاين كيعرف شي كراج بغى يتكرا ولا شي محل بثمن مناسب في المحمدية يخلي لي message. وفي كراج علال غنشوف شكون، يا غنبدا في المحمدية يا غنبداو في كازا ان شاء الله. نتمناو من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. عرفتي الخوت الخدمة كي دايره؟ ها، عقلتوا على التجربة اللي كنت كنوريكم شحال هادي؟ راه هكا الشكاره شدها هكا وجر، راه ماشي كنجر غير بشويه، والله حتى كنجر الخوت على الجد. اجي تشوف الخدمة كي دايرة، اجي قرب ولدينا، زيد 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 زيد، zoom لي على الشكاره، zoom لي على الخدمة كي دايره، zoom لي على السلسلة كي دايره. شوف الخوت الخدمه، شو الخدمة من الداخل كي دايره. راه من المستحيل تلقى بحال هاد الخدمة وبحال هاد الثمن. شو من الداخل كي دايره، وهنا كاينه بلاصة ال PC، ها والخدمة الخوت، ها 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 راه كنجر على الجد الخوت، راه ماشي زعما راه كنجر، كاين الصح. وهنا راه ماشي كارطون، ها باش تعرف الدري كيهز الشكاره وهو مرتاح، وفيها واحد الثمن اللي واعر واعر الخوت. عتبيعها ب 80 درهم، عتبيعها ب 100 درهم، عتبيعها ب 120 درهم، عتبيعها حتى ب 150 درهم. الله يسهل عليك انت وفين تحطيتي، انت وطريقتك، انت ومعاملتك. ما تقولش لي ما كتعرفش تخدم. اهم حاجة هاد لابوبو راه داير ضجه حاليا، ها السلسلة واعرة فيها الالوان. انا غير عطيتكم غير بغيت نشوف نتيستي معاكم نتوما وتعطوني حتى الاراء ديالكم. كيهمني الاراء ديالكم. انا دائما ما كنبغي ندخل لشي حاجة كيهموني نتوما، انا كيهمني الانسان اللي كيشريها، ما كيهمنيش ال produit. ال produit عيسالي شحال قادوا لي شكرا، ما عنديش انا شكرا راه بحر عاد كلشي، ولكن الناس كتقلب على مع من التعامل، ونتمنى من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. نرجع للخدمه، فيها بزاف الشكيلات، شوف عرفتي فيها واحد الديكور واعر. ولابوبو فيها جميعها، كاين هذا وكاين اللي كيكون معاها nounours بحال هذا تا هو لابوبو صغير. هذه فيها بزاف التلوينات وبزاف الشكل. نفوتو هذه، غنجيو لهذه. عرفتي راه واعرين الخوت، واحد كاين الابتدائي، كاين الثانوي، كاين الاعدادي، ديال اي واحد. شوف هذه عتلقاوها راكم كتشوفوها عاد بزاف، كتشوفوا هاد الشكل راه بزاف، ولكن شدها ودير ليها هكا جر قدامو، ملي تشدها دير السلسلة هكا هك قدامو، شوف راسك كيفاش حيتها. هذه هي الخدمه. انا ماشي تقول لي بان الثمن، اعطيني الثمن زوين وعطيني الجوده. انا كيهمني الجودة والثمن في نفس الوقت. الا كان الثمن عندك طايح هضر على المنتوج ديالك، خليني من ديك الشكاره ديال 14 درهم. الا كنتي غتجيب الشكاره ب 14 درهم، جيب شكاره ديال 20 درهم وبيعها غير ب 30 درهم، جيب غير شوية الجوده. اما باش نبقاو نستحمروا الناس بان نشدوا واحد جوج موديلات ونقولوا ها هو الثمن طايح، لا، باش نجروا الناس بهذه الطريقة لا. الناس راه باغي شكاره، باغي الوليدات، وباش تضرب ليه على الاقل تضرب ليها واحد 6 شهور ماشي تا عام، ولكن الجودة هي الاهم. خصوصا الناس ما كاينش الماء والو، ما كتسمعش شي حاجة فيها الحل، لا والو. خدمة متقونه الخوت، خدمة متقونه واعرة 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 ديال بصح. شوف فيها جوج جيوب، هذا الشكل الاول واعر. ندوزو لهادي. شوف الثمن واعر، غير اللي ما باغيش يخدم. الثمن غنحطو في تيليجرام وغتشوفوا الثمن. الجودة واعره، شوف. خارج. لكم راه الخدمة واعره. هنا راه الشكاره ماشي زعما راه ما يمكنش ليا نجيب لك انا شي شكاره اللي بان تضر بولدك ولا شوف الشكاره واعره، هما كاع الشكاير مزيانين، ولكن الجودة والاتقان حنا غير علاش كنقلبوا. الا كنتي بغيت تاخذ واحد الشكاره ب 80 درهم، زيد 20 درهم وخذ شكاره مزيانه ب 50، ب 100 درهم. الا كنتي بغيت تاخذ شكاره ب 30 درهم، زيد 10 درهم وخذ شكاره ب 40 درهم مزيانه. انت وعلى قد المستوى ديالك، على قد الاستطاعة ديالك. بغيت تاخذ واحد الشكاره ب 50 درهم، زيد 20 درهم وخذ شكاره ب 70 درهم مزيانه. في استطاعتك تاخذ شكاره ب 300 درهم، الله يسهل عليك. في استطاعتك تاخذ شكاره ب 200 درهم، الله يسهل عليك. ولكن راه الدرويش عنده حق في القراية وفي الدراسة وفي بزاف الحوايج. هو راه هادشي ما خاصناش نبيعوه، خاص الدولة تعطيه، ولكن ما خاصناش نجيو نهضروا على بحال ما كنبقاو نشوفوا الدوله. الدولة اللي عطاتنا غير الامن والامان، هذاك هو الربح. اجي الخوت شوفنا، اجي قرب لي هنا، شوف الجودة كي داير. شوف شوف الخدمه، الخدمة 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 من الداخل كي دايرة، ما تدخلش الشتا. خدمة الخوت، شوف السلسلة كي دايره. شوف هنا، شوف هنا الجيب كي داير. اجي قرب لي هنا، زومي. شوف، رجع شوية اللور. شوف الشكاره كي دايرة، شوف مني كتعمر كيفاش كتبان. راه شكاره، راه شكاره الخوت، راه ماشي كنجر، ماشي راه شكاره ديال بصح، ماشي كنقول لكم من شكاره، شكاره اللي واعره، شكاره ديال 150 درهم، غتبيعها ب 150 درهم، ب 170 درهم. شوف بلاصة ديال ال PC حتى هي كاينه. شكاره واعرة الخوت، شوف الخدمة كي دايرة. ها شوفوا الخوت الخدمة كي دايرة الصراحه. عرفتي الثمن ديال الجملة وعيضرك وما تقولش لي ما كنعرفش نخدم. انا وريني الشكاره هك، وريني الخدمة ديالها هك، خليني ملي تقول لي ثمن 14 درهم، 15 درهم وتضحك عليا. وريني هك، وريني هاد ال finition هك بحال ما هذا قدامكم انا. وريني هاد الشكاره، هذا غير الخيط كينتب. وريني هاد الشكاره هك، وريني هاد الجودة وهاد الاتقان به بحال ما هاد الشكل. ها وريني هاد الشكاره بهاد الجودة هادي وبهاد المقياس. ها راه هادشي اللي كتشوفوه في الفيديو هو اللي غتشوفوه في الواقع. شكاره ديال تحميره الوجه، ديال عاد تهنى واحد العام ولا عامين من ولدك بان ينقص عليك هاد المصروف ديال الشكاره. والله الا شكاره واعرة الخوت، شكاره واعرة والثمن راه واعر ديال الجمله. والله الا الثمن فيها واعر، ونتمناو من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. غير قولوا لي الخوت اللي في المحمدية كيعرف شي كراج يتواصل معايا. نبداو عاوتاني بهادي. هادي راه كتشوفوها 3D، راه كتشوفوها الناس بزاف كيهضروا عليها، كل وشنو عنده، ولكن الجودة هي الاهم. انا نجيب لي بحال هاد الجوده، هاد الجودة راه كنجرب الخوت. جي هادشي اللي كنديرو انا، جي ديرو تتا وقلب الشكاره، شد السلسلة هك هك هك، شد هك وما تحنش فيها. جي عدل المحل ما تحنش، دير لها هك، ما تقداش تشوف هادشي كامل اللي كتشوفه في الفيديو طبقه في الواقع. وشو الخدمة كي دايرة، قلب الشكاره هك، شو الخدمة كي دايرة، راه واعرة واعرة واعرة. الثمن واعر، الثمن راه واعر ومناسب وفي استطاعه اي واحد يبدا ال domaine ديالو. الله يسهل عليكم كاملين. صراحة راه وحده كتنسيك في وحده. انا غير بغيت نتيستي معكم هادو باش تشوفوهم، مازال الكمية وغتشوفوا كلشي بعينكم. يا كتاب نحلو في المحمديه، يا كتاب نحلو في كازا ان شاء الله. شوف الموديل الثاني، مازال هادشي غتشوفوه كاملين عامرين. ها انا ديما نجرب معايا وجرب، جي المحل ودير هاد الخدمة هادي، جرب شوف الخدمة كي دايرة. شوف السلسلة دير لها هك، ها حل على الجد، ماشي زعما تقول لي انا الثمن واعرة، الثمن في استطاعه اي واحد. قلب شو الخدمة فيها، حتى هي ثلاثة جيوب. شو الخدمه، شو الشكاره، واعرة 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 الخوت، واعرة ما تحشمكش، ما تحشمكش ديال بصح. هذه حتى هي الشكاره واعرة. شو الخدمة كبيرة، شو الخدمة داويه على راسها. عرفتي الثمن راه الثمن طايح، بيع ب 80 درهم، بيع ب 100 درهم، بيع ب 150 درهم، بيع حتى ب 120 درهم. الله يسهل عليك ما تحشمكش. الشكاره ديال تحميره الوجه ديال عبد ديال ولدك بعينيك مغمضين. هاد ديال la trousse فيها غير البنات بزاف، ولكن فيها شكيلات. هادشي كاملين راه فيهم شكيلات، انا غير هزيت بان الشكيلات اللي زوينين ومعطيين، اما كاين شكيلات اللي وعر من هادشي. ها شو السلسله، دائما انا جربوا لي السلسله، تاكدوا لي من السلسله. ها شو الخدمة كي داير، شو ال finition كي داير. ما بقاش نجيب لك انا شي حاجة اللي خاصني نجيب لك شي حاجة اللي في الاستطاعة ديالك وفيها تحميره الوجه. اهم حاجة هي باين فيها انا بوجهي، ما نبيعش لك شي حاجة اللي نبين لك هادو والشيء الاخر لا ماشي هو داك. اي واحد بحال داك العام، اي واحد commanda نفس داكشي اللي كتشوفه في الفيديو غتشوفه في الواقع. ولا بغيتي تتاكد جي عندي والف مرحبا. وكنتمناو من الله ما يحشمنا مع حتى واحد، واي défaut واي حاجة لقيتيها ماشي هي ديك ديالي، ومرحبا بك. دور وقلب على راسك وجي وشوف. شوف هذه راه كاينه في السوق، كاينه في السوق، والثمن حتى هو راه واعر. ها راه جبت لكم انا، راه ما عزلتش لكم، مشيت عزلت النقعه ديال الشكاره وما مشيتش نطيح على اي حاجة، نمشي نقلب لكم على ديال 100 ريال ولا 10 درهم ونجي نقول لكم ها هي ديال 14 درهم، ها هي ديال 38 درهم. لا، غنجيب واحد الحاجة اللي انا نعطيها لولدي، نعطيها لولد اختي، نعطيها لخويا، نعطيها لاي واحد، ونعز بانني عطيته شكاره، ما نضحكش عليه. نتمنى تفهموني، وفي استطاعتك تاخذها باش بالاستطاعة ديالك انت، ماشي شي حاجة اللي غالية بزاف. انا ما بغيتش نقول لكم الثمن ديال الجملة، راه تشوفوه في التليجرام باش ما نهرش الناس اللي غتبيع فيها. الله يسهل على اي واحد، هو الرزق لمن يسعى وليس لمن يدعو. ها هذه راه كاينه بزاف، ولكن راه الخدمة هي واعرة الخوت، والثمن فيها واعر. هذه هي ارخص وحده في الشكير وفيها الموديلات بزاف، ارخص وحده هي هذه. نتحداك هذه جي دير لها هذوك ديال اللي كيشدوك ديال الرويد، كيقول لك ها هي ديال الرويد، دير لها هكا قدامه، دير لها شد هيك في العصا جي عندي في العصا هك عجل، وشو شنو غايقول لك؟ غايقول لك كاع تهرس ليا، شدها هك وطردقها، شدها كاع انت، فهمت؟ هذا هو الحيط ياك، ها ضربها ها ها هرسها والو. ها هذه هي الخدمة. انا هك تجيب لي الجودة وبثمن واعر نعترف بك، اما باش تشد لي وحده بحال هذه وتجي تقول لي هي كذا حيط، جي ديرها حتى مع السرير وضرب بها هذه وتاكد ونشوف هضرتي كي دايرة. الثمن واعر. ها ها شو الخدمة، راه ماشي كنقول لكم غير من فراغ، كنقول لكم واحد الحاجة ديال تحميره الوجه، الخدمة واعرة. غتجيبها لوليدك يمشي يبقى يلعب فيها، عارفين الدراري الصغار يجرها يبقى يلعب هاني، ولكن خدمة ما تخممش، ما ترحمنيش في الخدمة، في الجودة ما ترحمنيش، وحتى الثمن ما ترحمنيش. ثمن واعر الخوت. نتمنى من الله ما يحشمني مع حتى واحد. انا وريتكم غير هاد الموديلات، تسناو فيديو غيكون واعر، ونتمناو نلقاو محل يا في المحمدية يا في كازا، ونتمناو من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. الثمن راه زوين بزاف. الانسان ديال الناس صحاب ماكياج وصحابها ماشي غنغيب عليكم، لا، غير حيت عارفين بان الشكاره كدي منا غير واحد الشهر ولا شهرين وكنعاودو نرجعو. ونتمنى من الله ما يحشمني مع حتى واحد. هاد المرة درت الشكاره اللي ديالي بوحدي، داز ديك العام اللي كنا فيها حنا الحمد لله ماشي غير بوحدي، اما هاد المرة بوحدي جبتها باش تشوف وجهي وتشوف الجودة. انا نعطيك شي حاجة اللي ما تحشمكش وخلي الباقي عليا وبيناتنا الله سبحانه وتعالى. نتمنى من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. الرزق لمن يسعى وليس لمن يدعو. مازال عاد تشوفوا التصاور ديالهم كاملين، وماشي غير هذا الشكل، عاد تشوفوا الشكل كاملين وبالتصاور والاثمنه واعرين. اللي بغى شي حاجة راه نحط ليه ال lien ديال التليجرام وديال الواتساب، ومرحبا بكم. اهم حاجة ما يهمكش الثمن، همك الجودة والمعاملة. اما الثمن في طبيعة الحال خص يكون طيح، اما باش نجي نضحك عليك في الثمن والجودة ماشي هي هذيك حشومه، حيت هادو اللي غيقراو راه وليداتنا، راه الجيل ديال المستقبل. حشومه نغشهم، حشومه يقول لي بابا جبتي لي شكاره راه ديتها غير اليوم وتشرقات، حشومه يضحكوا عليه الدراري من الغدا يقول لي ويلي شو شكارتك، جيب لي شكاره في المستوى وفي مناول يشريها الاول ولده. الله يسهل عليكم، والرزق لمن يسعى وليس لمن يدعو، والله يسهل على الجميع. ومازال عاد تشوفوا التشكيلات كاملين، ونتمنى والله ما يحشمنا مع حتى واحد. السلام عليكم.